بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لكم جميعا، مرحبا بكم مرة واحدة أخرى معنا. نتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. الطائرة ديال اف 117 تعتبر من أحسن الطائرات اللي دخلوا سلاح الجو الأمريكي. الطائرة اللي هي طائرة شبح غير مرئية، وبالإضافة الحمولة ديال الأسلحة ديالها والأنظمة اللي فيها كانت طائرة جد قوية. الطائرة بدا التطوير ديالها في السبعينات ودخلت سنة 1980 يعني التجربة الفعلية أول طيران ديالها. بعد ذلك سنة 1983 الدخول الخدمة الفعلية في سلاح الجو الأمريكي، ولكن أول مرة تاخذ حرب حقيقية أخذتها في سنة 1989 في الحرب ديال بنما. من بعد ذلك جات حرب الخليج، وكانت دائما عندها مردودية قوية، وكانت مخصصة بالدرجة الأولى يعني لضرب الأهداف الاستراتيجية وإخماد أنظمة الدفاع الجوي، بالإضافة أنها تدير الدعم الأرضي. التكلفة ولا الثمن ديال الطائرات تقريبا تبدا من 64 مليون دولار حتى 280 مليون دولار على حسب التجهيزات والكونتيراز ديالها كيفاش داير. الثمن الباهظ ديالها تيدل على كيفاش كانت تعطيها قيمة الولايات المتحدة الأمريكية، وحتى يعني حلف الناتو ولا جميع الجنرالات ديال سلاح الجو دائما تفتخروا بها على عدة معطيات ومجموعة ديال العوامل. منها أولا الشكل غير مألوف ديالها، لأن الشكل ديالها هي على شكل بحال شي دجاجة ولا واحد طرف من الدجاجة ولا شي شراع. وأنظمة اللي فيها سواء أنظمة ديال الاستشعار ولا أنظمة ديال التسلح كانوا جد قويين. أيضا عندها تكنولوجيا عالية فيما يخص امتصاص موجات الرادار، لا من ناحية الصباغة لا من ناحية ديال الحجم ديالها ولا الايروديناميك ديال الطيارة، طريقة الأجنحة، الفتحات، ما تكون عندها لا بصمة حرارية لا بصمة رادارية. هذا كله خلاها فخر لسلاح الجو الأمريكي. ولكن وقعت لها واحد الحادثة هي اللي طيحت لها السمعة ديالها، وغادي يجيو مجموعة الأحداث غادي نهضروا عليهم، والترتيب كيفاش تم إسقاط ديال هذه الطائرة اف 117، كيفاش تم الاسقاط ديالها في الحرب اليوغوسلافيه اللي بدات نهار 24 مارس 1999 بعد ما كانت واحد الحرب اهليه وطغاو فيها الصرب على يعني على مجموعه ديال المستعمرات ديالهم ولا المستعمرات ديال الاتحاد السوفيتي بحال البوسنه والهيرزيك كوسوفو، وتم جاء التدخل ديال حلف الناتو. في الاول الحرب هي من الاول كانت غير متكافئه. يوغوسلافيا او حاليا الوريثه ديالها صربيا كان عندها جيش بري، ولكن بالنسبه للجيش الجوي كان ضعيف. كانوا عندها تقريبا 14 طائرة الميغ، وكان عندها واحد 15 طائرات ولا مقاتلات متنوعين، بالإضافة إلى أنظمة الدفاع السوفيتية القديمة. كانت أطور ولا الوحدات المتطورة بالطريقة المتطورة هي الإس 125. الحرب فاش بدات يعني كان الهدف الاول ديال حلف الناتو هو اخماد والاسكات انظمات الدفاع الجوي هما بالدرجه الاولى، لان هذوك السلاح الجو بحكم ضعف الاسطول صربيا ولا يوغوسلافيا ما كانش عندها فرص ابدا للمبارزات الجويه ولا الاعتراض ديال الطائرات، لان حلف الناتو بدا ب 300 طائره في الاول ووصلها ل 600 طائره يوميا، لدرجه ان التكلفه ديال الحرب اليوميه كانت تطيح على الاقل ب 700 مليون دولار. هذا هو التكلفه ما بين يعني ساعه الطيران، كاربيرو لي سالير وهذوك يعني حجم والثمن ديال القنابل والصواريخ، هادو كلهم كانوا تيطيحوا في هذا الثمن. واحد الهاجس اللي كان صعيب عند البطاريات ديال الصواريخ ولا يعني المدفعيه ديال يوغوسلافيا هو الصاروخ الامريكي هارم كان هو صاروخ مضاد للرادار. الدور ديالو تيقلب على الرادار فين ما كان تيضربو، وبالفعل يعني في ديك اليومين الاولى ضربوا معظم انظمات الدفاع الجوي ديال يوغوسلافيا ولات معطوبه. بقاو شنو تيديروا باش يحافظوا على الحياه ديالهم؟ تيديروا مجموعه ديال المناورات، منها تيطفيو الراديوات ما تيخلوهم شاعلين، تيطفيو الرادار تيشعلوه لمده ديال 30 ثانيه وتعاودوا يطفيوه باش ما يتمش التحديد ديالو، بالاضافه انهم كانوا تيبدلوا الاماكن ديالهم من بلاصه لبلاصه باش هكذا يبقاو هي حيين على الاقل. وما بين الطائرات القويه اللي كانت تشارك في هذه الحرب هي الطائره ديال اف 117 اللي معروفه اختصارا بالنايت هوكس او لا صقور الليل. الطائرات صقور الليل كانوا عندهم واحد الدور كبير، بقاو خدامين تيضربوا انظمه الدفاع الجوي نهار 24 25 26 امور عاديه. لكن نهار 27 مارس 1999 وقع واحد الحدث اللي هو شيء الماء غريب. طائره من الطائرات طارت من الشمال ديال ايطاليا تتحمل الرقم التسلسلي اف 117 ا 82 تيري 806 محسوبة على القاعدة الجوية أفيانو في شمال إيطاليا. طارت مشات لبلغراد وضربات مجموعة ديال الأهداف بمجموعة القنابل وصواريخ موجهة بالليزر، يعني ضربات الأهداف الاستراتيجية.
الروبان ديالها ولا البيوت اللي كان فيها هو واحد الكونورين تيتسمى داير زيلكو. داير زيلكو اصلا هو عنده اصول سلوفاكيه، اصل ديالو من سلوفاكيا، ولكن يعني كبر وعايش في امريكا وخدام مع مع الجيش الامريكي في حلف الناتو. الطائر فاش كان راجع تيتفاجئ مباشره بواحد الصاروخ جايلو وانفجر حداه. فاش انفجر حداه دار واحد الهجات، واحد الموجات على الاجنحه ديالو، بحال الطائره ديالو ديزيكيليبرات، تحركت شويه ولكن ما صابوش مباشره. مازال ما فاقش من الصدمه تيحس بصاروخ اخر جا، وبالفعل تيتم الاصابه ديال الطائره 100 اف 117. وهنا كانت المفاجاه ان الطائره العظيمه الشبح تم الاصابه ديالها، واكثر من ذلك انها تم الرصد ديالها على انظمات الرادار. في المقابل شكون اللي كان تما تيقود العمليه على مستوى على الارض؟ هو واحد الكولونيل سميتو زلوطان داني، هو اللي كان القائد ديال الكتيبه اللي سقطت الاف 117. هو براسو تفاجئ لان الصاروخ اللي ضربها هو صاروخ بالضبط سميتو نيفا ام. نيفا ام هذه نسخه مطوره ولا نسخه معدله من الصام 3. الصام 3 اللي هي انظمه صواريخ روسيه. دابا غادي نهضروا على كيفاش يعني بالرغم هذه التكنولوجيا وهذه التقنيه الكبيره اللي عند الطائره ديال اف 117 تم الاسقاط ديالها. باش نعرفوا كي دارت تم الاسقاط ديالها، هي ماشي لانها ضعيفه ولا انها يعني هذوك المميزات اللي عندها ما كاينش، هي بالفعل شبحيه وعندها مجموعه مميزات. ولكن دابا باش نعرفوا نهضروا على واحد النظريه. كاينه واحد النظريه سميتها نظريه الجبن السويسري. نظريه الجبن السويسري كيفاش؟ هي مثلا فاش نحطوا مجموعه القطع ديال دوك الجبن السويسري 3 ولا 4، الجبن السويسري فيه واحد التقابي ولا مدورين فاش نقطعوا داك الفرماج. يعني يكون قطعه فيها مجموعه ديال الثقوب. الا حطينا مثلا 3 القطع، نشوفوا القطعه الاولى، الثقب الاولى الا دوزنا منه واحد السيلو اللي هو مثابه صاروخ، يقدر فاش يخرج في القطعه اللي موراه مباشره غادي يلقى ما كايناش ثقبه، وغادي يضرب في هذيك اللي مسدوده ويطيح. احتمال واحد اخر ممكن الثقبه تكون موراها ثقبه واحده اخرى، يعني الصاروخ يدوز في القطعه الاولى ويدوز في القطعه الثانيه، ممكن حتى القطعه الثالثه تكون فيها ثقبه، يجيو 3 ديال الثقابي متتابعين. هذه النظريه في السيكوريتي يعني تيكون واحد الثغره من هذا النوع. بالاضافه مثلا يعني كاينه نظريه اخرى ديال الدومينو، الا كانوا دوك الدومينو محطوطين وطاحت الاولى تيطيحوا كلهم. بمعنى هذا كله هذه النظريه ديال السيكوريتي تيقول لك تجمعوا مجموعه العوامل تعطيو الكارثه. شنو هو العامل الاول ديال باش اسباب ديال سقوط الطائره؟ هو ان الطائره مطوره على التكنولوجيات الحديثه. وفاش خدموا طوروا التكنولوجيات الحديثه منها يعني تجنب الموجات القصيره، وهملوا الانظمه القديمه، لان معظم يعني الدول اللي تيلقاو مع مشاكل ولا هذه عندها اسلحه وتكنولوجيا متطوره. اذا هذه الثغره رقم واحد اللي كاينين، انهم غفلوا الانظمه القديمه. فانظمه الدفاع اللي عندي ولا فيها قديمه، عندها موجات طويله، وبالتالي تم الرصد ديال هذيك الطائره. ولكن مشينا مع التكنولوجيات اللي عندها انظمه الدفاع الذاتي، واخا يتم يعني الرصد ديالها وتبان في الشاشه، خص يكون عندها يعني لوطو ديفونس ولا الدفاع، وهي تطلق صواريخ وتناور وتهرب عليهم. هنا شنو وقع لها؟ هذاك الصاروخ الاول اللي جا اللي ما شافتوش، اللي ما قاصاش، منين انفجر حداها اثر على المستشعرات اللي عندها، اللي تيمكن لهم فاش جا الصاروخ الثاني هما يكابطيو ويطلقوا صواريخ مضاده ليه باش يتم اسقاط ديالو المناوره. هذه الثغره الثانيه. بالاضافه ان حتى هذاك الذهول والبانيك ديال هذاك البيلوت، هذه هما اللي عطاو مجموعه ديال الثغرات ومجموعه العوامل تجمعوا وعطاو الكارثه وتم اسقاط ديال الطائره. هادو هما الاسباب باش تسقطوا. كاين بعض الناس اللي تيقولوا تم التعديل ولا التغيير ديال واحد الموجه راداريه في الانظمه ديال البطاريات. هادشي ما كاينش. هما هاد 3 العوامل تقريبا تجمعوا مع بعضياتهم وعطاو النتيجه ديال اسقاط الطائره. وبراسو هذاك البيلوت من ضربات طافي طرب الكرسي الطائر ديالو، طاح في المدى الراداري، ولكن بقى مخبع. خرجوا الاهالي وخرجوا مجموعه ديال الجنود تيقلبوا عليه ما لقاوش، حتى تقريبا بقى 7 ساعات هو مخبع، حتى جاو فرق ديال الدعم والانقاذ اللي تابعين لحلف الناتو معهم القوات الخاصه ديال الولايات المتحده الامريكيه، وكانوا مدعومين بالطائرات والمروحيات، وصافي تم الانقاذ ديالو ورجعوا به للقاعده السلمى وقعوا له والو. غنختم لكم بواحد القصه باش تعرفوا ان ماشي دائما تيكون السلاح هو اللي فعال، ولكن تيكون حتى الذكاء ديال الناس اللي تيقودوا البطاريات. بحال هذا الشكل اللي وقع تم الاسقاط ديال الطائره ديال اف 117، نفس الشيء وقع في مصر. واحد الوقيته في 1967 كانوا تيضربوا بورسعيد،
وصافي. كان الهدف ديال سلاح الجو الاسرائيلي خصو يتم اخماد انظمه الدفاع الجوي 100% في بورسعيد. وبقاو لهم واحد البطاريات ضربوهم كاملين، ولكن بقى واحد الجزء خدام. باش بقى جزء خدام ما عندهمش، عندهم العطب وما عندهمش الصواريخ باش يطيحوا واحد الطائره اللي كان جايه باش تضربهم. شنو فكروا هما يديروا؟ هذا قائد الكتيبه عطى الامر لهذوك الناس اللي معاه. شنو قال لهم؟ قال لهم غادي تقلبوا السيستم، ديروه على السيميلاتور ولا ديروه على نظام التدريب، بحال راه حنا تندربوا في هذاك النظام ديال التدريب. قالوا ديروا بحال ضربوا ووجهوا الصاروخ وهمي، صاروخ ديال التدريب فيرتيل ما كاينش في الواقع. لقيت فاش هما وجهوا الصاروخ وهمي، كان الفيزيو ما بين انظمه الرادار، وتم رصد صاروخ وهمي على مستوى الرادارات ديال الطائره الاسرائيليه. وبالتالي البيلوت وقع له البانيك. باش وقع له البانيك تا هو ايجيكتا ونقز، والطائره خلاها طاحت بوحدها وانفجرت بلا ما قاصوها حتى شي حاجه. بعض الاحيان يعني المناورات الالكترونيه والتدريب والدهاء ورده الفعل ديال الطيار وبعض الاولى ديال قائد الكتيبه اللي تكون الارض ديال البطاريات، راه تيكون عنده واحد الدور كبير. ماشي دائما السلاح هو اللي تيكون فعال. بحال الشكل تعطي شي مره السيف لشي واحد اللي جابه ماشي داير به حتى حاجه. هذا الفيديو كان جوابا على واحد الكومونتير ديال واحد الاخ، كان بغى يعرف كيفاش تم الاسقاط ديال الطائره. نتمنى نكونوا جاوبنا عليه. واللي عنده شي اضافه ولا ما احسن يخليها في التعليق. دائما التعاليق تيجيو غنيين، تلقاو فيهم معلومات اكثر، تلقاو فيهم بعد واحد تيكمل الاخر. تحيه لكم مره اخرى، شكرا على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.